بقلبنا وبعقلنا. مزبوط. الحمد لله دعانا هذيك الايام. يعني بالنتيجة على القليلة عشت ايام كنت مميزة فيهم وبعدك مميزة، وما حدا بيقرب على كاحلك اليوم. لا الله، الظروف بعد فيها مكتوبة هيك، حاطين صورة طفل طيب. مزبوط مزبوط. شوفي شو عندك صور حلوة على الانترنت نازلة. والله؟ وفي ناس كمان فاتحين لك صفحات، حاطين لك صورك وبيحكوا عنك وبحبوك كثير. فرجيها شي نهار، جيبي اللابتوب، انا بدي اجيبه شي نهار. فرجيها شو هيك، شي نهار بدي اجيب الكمبيوتر. ايه. وفرجيكي شو في الك اشياء حلوة على الانترنت. بتتفرجي بتتذكري وبتنبسطي فيهم. هيدي كاميرا.